السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بونجور تو الموند، معكم بروف نبيل في فيديو جديد. بقيت نعقل هاد لوردينير 2017 كانوا لي زيليف خرجوا من ليكزامان ناسيونال. هاد لابارتي بالضبط ديال لي كريونس جاتهم صعيبة بزاف. Alors, on va essayer de répondre à deux questions qui dima les créances, remplir l'état des créances. Deuxièmement, enregistrer comptablement les régularisations relatives aux créances clients. Donc, كنعقل على هاد l'examen هذا ordinaire 2017 كانوا تلامد جاهم صعيب هاد لابارتي ديال لا كريونس بالضبط. علاش؟ حيت هما مولفين دي طابلو اللي كتكون لا بروفيزيون كما شفنا في لي فيديو اللي فاتوا، راه غتلقاوهم في فوق هنايا. دونك هنا حطوا ليهم سو فورم ديال بالانس. الاول مره تقريبا حطوا ليهم لي كريونس سو فورم دو بالانس وجاتهم صعيبه وخرجوا كيتشكاو. دونك اون فا اسيي دو كوريجي ونعرفوا الى عطاونا نهار الامتحان الوطني واحد لا بالانس كما كتعرفوا الشعار ديالنا هو ان شاء الله ندخلوا وما يكونوش مفاجآت ان شاء الله ونجيبوا دو بون نوت. الو كما كنقولوا ديما نبداو بلينونسي هو الاول، نقراوه مزيان ونتكونسونطراو عليه. عندي دي كليون شكون هما؟ سفيان وجلال، هما دايرين لكم هنايا سفيان وجلال. هما عندهم تنسالوهم بجوج 102,000 مقسمه 60,000 تي تي سي ديال سفيان، 42,000 ديال جلال. بالنسبه عندي واحد الكليون شاك فيه اللي هو كليون دوتو اللي تيجي اللي هو سليم، هو هذا وكنسالو 33,600. وعندي واحد لا بروفيزيون ديال 13,100 في افون انفونتير 2016 سيتادير 2015. دونك هذه بروفيزيون ديال 2015. خصنا نعرفوا واش ديال سفيان ولا ديال جلال ولا ديال سليم ولا ديال جوج ولا ديالهم بثلاثه. تري بيان. دونك اول حاجه غادي نقول بلا هاد نقرا بعدا لي دوني. قال لك كونسيدير لو كليون سفيان توتالمون انسولفابل دير ليا فلوسي. اون بونس ريكوبيري، هنا غتكون ديك القضيه ديال خصني نقلب لوطو. استيم لا بروفيزيون 45 كنخدم عادي. الوغ نبدا ندير لاناليز ديالي لهاد البالونس كغون. كليون سفيان وجلال عندي 60,000 و 42,000. دونك هادو سي دي كليون اللي ما كنتش شاك فيهم في 2015، حيت في 2015 ديجا لا سيتوياسيون ديالهم باقا مزيانه مع لونتربريز. الوحيد اللي كنت شاك فيه هو سليم، يعني هاد لا بروفيزيون القديمه غتكون غير ديال سليم حيت هو الوحيد اللي مشكوك فيه من العام اللي فات. دونك هادو في هاد العام راه باقيين ما مشكوكش فيهم. دونك في 2015 ما مشكوكش فيهم. شكون اللي كان مشكوك فيه هو سليم بوحدو. دونك هاد لا كريونس سا كونسيرن سليم بوحدو. دونك غادي نكتبها عند سليم هي الاولى. و بيان سور في 2015 لي كريونس ديال لي بروفيزيون ديال سفيان وجلال ما كاينينش حيت سي دي كليون عاديين. تري بيان. نمشي دابا نحسب الاوغ تاكس ديال لي كريونس سفيان جلال اي سليم. نبدا عندي سفيان 60,000 تي تي سي، غادي نقسمها على 1.2 غتعطيني 50,000. غنكتبها هنايا حيت عاطيني هنا الاوغ تاكس 200,000. فوالا. نمشي عاوتاني لعند جلال. الوغ عندي جلال 42,000. فوالا 42,000 مقسومه على 1.2 غادي تعطيني 35,000. غادي نكتبها هنايا. بالنسبه لسليم عندي قلنا سليم هو اللي هذه هي لا كريونس ديالو. دونك غادي ندير 33,600 مقسومه على 1.2 غادي تعطيني 28,000. بيان. نمشي دابا لي زوبسيرفاسيون هما اللي غادي يعطيوني لي بروفيزيون. الوغ بالنسبه لسفيان لا بروفيزيون ديالو قال لك كونسيدير لو كليون سفيان توتالمون انسولفابل. دونك دير ليا فلوسي. دونك يوغا با دو بروفيزيون حتى ديال 2016. دونك نحيد هاد سميتو باش يبقى يبان لكم. دونك سفيان ما عنده لا 2015 لا 2016. تري بيان. نمشي دونك ما غتكون عنده لا دوطاسيون لا ريبريز، ولكن غتكون عنده اون كريونس ايريكوفرابل ديال 50,000 حيت هادشي اللي كنسالو وداه ليا 50,000 بورتاكس. بالنسبه لجلال، جلال قالوا لنا
dépense récupérer 80% de la créance. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ 35، ناخذ بعدا نمشي نحسب هذاك لو طو، غنحيد 100% من 80% غتعطيني 20. دونك هاد 20 هي باش غنخدم. شنو غندير؟ 35000 ملتيبليي فوا 20 سور 100 غادي تعطيني هي 7000، هي اللي غادي نكتب في لا بروفيزيون ديال جلال 2016. لا بروفيزيون ديال سليم شنو قالوا لينا؟ استيم لا بروفيزيون ا 45% دو لا كريونس سليم. دونك شنو غنمشيو نديرو دابا؟ غنديرو 28000 multiplié par 45 sur 100 égale 12600 هي اللي غادي نكتب هنايا. الوغ دونك هنايا لا بروفيزيون ديال جلال القديمه ما كايناش، بالنسبه ل 2016 كاينه. دونك غادي تكون عندي كونستاتاسيون اول مره ديال اون دوطاسيون ديال 7000. سليم كنا شاكين في 12100 ولات غير 12600، دونك نقصات. غادي تكون اون ريبريز بالفرق، وبيان سور كما كنديروا ديما غادي نقصوا الكبير من الصغير باش تعطينا 500. وبيان سور لي كريونس ما عندهمش هما، علاش؟ حيت باقيين شاكين فيهم. غنعطيكم واحد لاستوس. الا بانت لكم لا بروفيزيون جديده ما كايناش، راه كتكون لا بيرت. شوف هنايا كاينه لا كريونس ما كايناش لا بيرت، كاينه البروفيزيون هنا ما كايناش لا بيرت. دونك ما كايناش لا بروفيزيون كاينه لا بيرت. غير هو كاينه واحد الحاله وحده اللي ما كتكون فيها لا بروفيزيون جديده لا بيرت، اللي هي يخلص ليا فلوسي كاملين، ما غاديش نشك فيه وما غاديش تكون عنده اون بيرت ما داش ليا فلوس. دونك ردوا البال، الا عندكم ما عندكمش لا بروفيزيون راه كتكون لا بيرت، عندكم لا بروفيزيون جديده راه ما كتكونش لا بيرت، بحال هنايا وهنايا. ولكن كاينه قلت لكم واحد الحاله اللي ما غتكون لا البروفيزيون لا لا بيرت، هي الحاله فاش غادي يعطيوني فلوسي كاملين. وكاينين دي زيكزامان ناسيونو اللي غادي نخدموهم من بعد اللي غتجي فيهم هاد لو كا هذا. تري بيان. دونك هنا كنكون ساليت لانيكس ديالي باش ندوز لي زيكريتور كونطابل. Alors, pour les écritures comptables, كنشوف الرياجستمون عندي دوطاسيون عند جلال وعندي ريبريز عند سليم. دونك كنمشي للريبريز وكنكتب diminution de la provision du client سليم. علاش؟ حيت كانت 13100 ولا 12600. دونك elle a été diminuée par 500. دونك كنكتب هنايا 500 درهم فوالا دو فوا. وبالنسبه لجلال عنده une dotation نكتبها هنايا. C'est une constatation حيت pour la première fois on a constaté que جلال يقدر يدينا فلوسنا. فوالا. الوغ بالنسبه لليكريتور ديال الروكلاسمون كما قلنا في لي فيديو اللي فاتوا ديما كنديروها لديك لا بيرسون ولا لا كليونت اللي اول مره كنشكو فيها. بيان سور شكون اللي ما عندوش البروفيزيون قديمه وعنده البروفيزيون جديده؟ هو لو كليون جلال. ولكن فيت اتونسيون ما كناخذش الاور تاكس، كناخذ تي تي سي. ردوا البال. دونك تي تي سي ديال جلال حسب المعطيات هو 42000 الى رجعتو لينونسي وكنكون ساليت ليكريتور ديال وكيف ديما ليكريتور الاخرى كتكون هي ديال لا بيرت. كما قلنا في لي فيديو القدام غتلقاوهم في الديسكريبسيون، تلقاو كاع لي فيديو اللي ممكن يخليوكم تفهموا مزيان هاد لي كريونس هادو، تلقاو لي ليان في الديسكريبسيون. دونك بالنسبه لا بيرت قلنا كاينين جوج ديال لي كا. كاين لو كا كريونس ديفوني ريكوفرابل وكاينه بيرت سور كريونس ريكوفرابل. هادي كنديروها لداك السيد اللي ما عمرنا شكينا فيه ودا لينا فلوسنا. هادي كنديروها للكليون اللي ديجا شاكين فيه ودا لينا فلوسنا. دونك شكون اللي دا لينا فلوسنا في هاد الثلاثه؟ بيان سور اللي عنده لا كريونس ريكوفرابل اللي هو سفيان. دونك سفيان عنده 50000 كوم كريونس، دا لينا 50000. دونك غادي نشوفوا واش عنده بروفيزيون قديمه، واش ديجا شاك فيه ما عمري شكيت فيه. دونك غادي ندير كريونس ديفوني ريكوفرابل. كون كانت عنده بروفيزيون قديمه كنت غندير بيرت سور كريونس ريكوفرابل. وكنجي لهنايا وكنخدم كندير الاور تاكس هنايا. فوالا. بالنسبه لا تي في كنحسب لا تي في ديالي. دونك 50000 ملتيبليي بار 0.2 غادي تعطيني 10000 هي اللي غنكتب هنايا. وبيان سور تي سي ممكن هاد ال 10000 تي في نزيد عليها 50000 باش تعطيني لو تي تي سي.
ولا كندير 50,000 ملتيبليي باغ 1,2. دونك الا بغيت نلقى التي في كنضرب في 0.2، الا بغيت نلقى التي تي سي كنضرب في 1.2. دونك غادي تكون هي 60,000. غنكتبها هنايا وكنكون ساليت لي زيكريتور كونطابل وساليت ليكزارسيس كامل. دونك جو سويت بون كوراج، الله يسر الامور، الله يوفق، ان شاء الله تجيبوا دو بون نوت. وكيف كنعاود في كل فيديو الشعار ديالنا هو نخدموا مزيان، وان شاء الله ما تكون حتى مفاجأة نهار الامتحان ونخرجوا فرحانين كاملين ونجيبوا مزيان ان شاء الله.